طيب حامل توفي عنها زوجها فبأي عدة تعتد؟ الحامل تعتد بوضع الحمل. الله يقول سبحانه: وولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن ولو طالت المدة. لا عدة، لا خلاص لها من العدة إلا بوضع الحمل ولو تأخر وضع الحمل. لو وضعت بعد شهر فلا تعتد حدادا على زوجها؟ لو وضعت بعد ساعة أيوة انتهى الحمل. لو مات زوجها مثلا قبل غروب الشمس ثم ولدت بعد غروب الشمس انتهت العدة، حل لها الزوج.